السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. وياكم مصطفى. اليوم حلقة الدور اني انا واخوي سوينا تحديات بيناتنا، انا قلت له حضر 3 تنانين و6 عمالقة والبقية السحرة، وارد اشوف النجمتين و2 انعاش، بس بعده هو ما مختار لي تحدي. خلينا نشوف وش يقول، خلينا نشوف. انا شني حطيت لك؟ 3 تنانين و6 عمالقة والبقية wizard، مو؟ 3 تنانين و5 عمالقة والبقية wizard. وانعاشي. جندي واحد حطيته بربري وانعاشي. ورد اشوف النجمتين. انت شنو تعرض علي؟ شنو فاتح بالنص؟ قال 3. غلط. تقدر تهجم هجمة حروب. ليش؟ 2 golem. 2 بيكا. اي. لا، أبو. خلينا. 1 golem. اي. 2 بيكا. اي. 20 ساحة. اي. البقية بكيفك. ماشي. العصاير. اي. من كل عصير لا 2 انعاش و1 تصفير. اللي هو الغضب. ما ناخذ زلازل لو سم. سم. خوش. انا اتيح لك حرية دعم ال clan، اي نوع جندي تريده. انت شنو تعطيني نوع الجندي اللي اخذه بال clan؟ اي جندي. ماشي. هاي شفت التحديات، ان شاء الله الحلقة الجاية راح نصورها لكم وننشرها، ان شاء الله تعجبكم. وغير تحديات راح نسوي، ارجونا انواع جنود اذا تحبون. مع السلامة.